بلي يجي صيفط لك شي واحد شي فرخ شي perroquet شي لعبه كيف ما كان النوع ديالها. المهم الاخوان ديالنا، اكثرية كنهضر على البيروكيات، البيروكيات الحاجة اللي كتقدر تعض وتقبل الحاجة. المهم خوتي ما يصيفطلكش في الكرتون. الاخوان ديالنا حكم التجربة ديالنا، اول واحد كان في المغرب واللي باقي حاليا في المغرب، اول واحد اللي كان في ال domaine ديال الفراخ البيروكيات وهادي وتعامل مع transport بزاف وسابق يعني domaine بواحد تقريبا واحد سنة ضوئية بكل تواضع. الاخوان ديالنا ما تبقاوش تصيفطوا في الكرتون، حكم التجربة ديالنا الاخوان ديالنا بزاف الناس كنشوفهم كيصيفطوا في الكرتون. ما تبقاش تقبل مخلص فلوسك راه ما يستخسرش فيك 15 دراهم ولا 13 دراهم، انت مخلص بياسه ب 1000 درهم 2000 درهم 3000 درهم فما فوق، ما يستخسرش فيك 15 درهم. نصيحة كنعطيها لك، هادشي هذا صالح ليه هو وصالح ليه انت، واخا ما تعجبكش ما عندي ما نعمل لك، ولكن الا فكرتي غادي تلقى هادي خدامه لك وغادي تهنيك من بزاف د المشاكل. الاخوان ديالنا صندوقه كتعمل 15 درهم، خديتها بالجملة 12 درهم 10 درهم، المهم انواع تاخذها بالجملة. الاخوان ديالنا كتقام لكم احسن، عندها التهويه كتحميك من ان الطير يهرب لك. هادشي هذا اسمعني اللي بايع واللي شاري، كتحميك انت وياه من ان الطير يهرب لكم ولا يتقبل الكرتونه ولا يخرج. كتحمي ان الطير ديالك الا طاحت عليه شي حاجة ولا شي حاجة ثقيلة انها ما يتعوجش. هذا صحيح ما كيتعوجش، يعني الكرتونه الا صيفطتيها للسيد وطاحت عليه شي حاجة شنو يوقع لديك الفريخ مشى كفته. المهم الاخوان ديالنا نصيحة هادي صيفطوا فيها لي مثلا اكبر من الكابوني الامازوني. والاخوان ديالنا كاين صندوقات اخرين صحاحين ديال البلاستيك حتى هما قاصحين بالنسبة اللي بغى يصيفط مثلا كاكاطويس ولا بغى يصيفط شي لعبه بحال هكذا. المهم كاينين الاخوان ديالنا حتى هما صحاحين. خوتي ما تبقاش تصيفطوا في الكرتون، واللي شاري ما يبقاش يصيفط لك في الكرتون. الا غادي يصيفط لك في الكرتونه عفوا، قول له انت اللي غادي تحمل المسؤولية، وقعت شي حاجة انت تحمل المسؤولية. الاخوان ديالنا انا راه شحال من واحد مصيفط في الكرتونه كيجي ياخذ بياسه عند السيد كيلقاها اما خرجات في ديك البلاصة داك ال box ديالها اللي محطوطة فيه ولا هادي، كيلقاها خرجات من الكرتونه كطير له كتهرب له، ولا هو كيبقى معذب كتبزق في الكرتونه كتولي الكرتونه فازقه من التحت مشيخه مكلكله. الاخوان ديالنا اش داكم هادشي هذا؟ ما تستخسرش على السيد انك بايع له طير ب 1000 درهم 2000 درهم 3000 درهم وتستخسر عليه 13 درهم 15 درهم، حشومه وعاره صاحبي والله حتى حشومه. شحال من واحد وقع لي هذا ال plan هذا. المهم كان معكم اخوكم مصعب فلوكينغ بارود، ان شاء الله حنا كنشاركوا معكم الولاعه حكم اول واحد كان في هذه الولاعه هذه، وباقي كنعطيكم الجديد. message اللي داخل هاد الولاعه، فيدوا الناس فيدوا الناس فيدوا الناس، ما تبقاوش عاد تصوروا فيديوهات وفلوغات، فيدوا الناس. قهرتونا بالتومه والحامض، التومه والحامض قهرتونا بهم. فيما يطلع لي شي فيديو كاين اللي كيهضر هذا التومه والحامض، التومه والحامض. الله يهديكم اصاحبي الله يهديكم، بدلوا شوية.